السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشاهدوا هذا la vidéo ديال اليوم. ان شاء الله غنديروا تحدي ديال الالوان البنات، انا وبنت اختي هنايا. ها هي كيف ما كتشوفوا فيها، راه ما بغاش تبان. غنديروا تحدي ديال الالوان، هي لا عندها شي لون وانا عندي شي لون. ايوا صافي البنات، يلا هانتوما معنا. ولا عجبكم la vidéo ما تنساوش تخلوا لنا شي commentaire اللي هو واعر باش نزيدو نديروا لكم فيديوهات بحال هاد la vidéo. هنايا غنبداو على بركة الله. هنا غنبداو باللون الوردي. شنو عندك جنات تما بالوردي؟ عندي عكر وعندي ريحه. هبطي شوية لتحت باش يبانوا في la vidéo. هنا عندها العكر وعندها هاد البارفا، هادي واعرة صراحه. هنا انايا اختاريت، عندي هاد ال fard à joues هادي وعندي هاد البابيو هادي اللي هي بال rose. هادو البنات باللون الوردي، حطيهم جنات باش يبانوا مقترنين مع هادو. هي عندها هاد البارفا هادي وعندها هاد العكر هذا. انا حتى انا جبت اللون الوردي، هاد البابيو هادي، وجبت هاد ال fard à joues. هنايا حيدنا اللون الاول، غادي نحطوه على جنب. هنا غادي نختاروا اللون سميتو اللون الاسود. اللون الاسود شنو عندك جنات؟ عندي بارفان. عندها بارفان، ها هي، هبطها شوية لتحت باش يبان البنات. هاك عندها بارفان. انايا اختاريت هاد اللون هذا اللي هو الاسود، خديت هاد المسن هذا ديال الصاله، ها هو البنات. وهي اختارت البارفان، غادي نحيدوه على جنب. ندوزو دابا اللون الثالث اللي هو البنات ديال شنو اللون الثالث؟ شنو هو؟ الابيض. شنو عندك جنات؟ شنو اختاريتي في اللون الابيض؟ اختاريت كنينكس. اختاريت بيضاء. بيضاء وكنينكس، عندها هي اللون الابيض كنينكس وبيضاء. وانايا عندي هنايا خديت هاد البوماده هادي، ها هي كيف ما كتشوفوا بي 7، ها هي البنات. غادي نحطوهم تما. هذا اللون الثالث اللي درنا ياكي. ندوزو اللون الرابع اللي هو البيج. شنو عندك جنات؟ جبت لك هاد fond de teint. هادي fond de teint البنات اختارت هي. انا اختارت هاد ال concealer اللي هو حتى هو بالبيج، ها هو البنات concealer بال beige. وهي اختارت ال fond de teint. هاكي يا جنات ديالك. اللون الرابع البنات، اللون الخامس البنات اللي هو الاصفر. شنو اختاريتي نتيا؟ اختاريت بوماده الصفراء. حنا اللي كاينه جبناها من الدار. هي اختارت هاد البوماده الصفراء هادي، ها هي ديال الجلد. وانا اختاريت هاد ال ensemble هادي بالاصفر حتى هي. هنا البنات راه قدينا درنا فيديو باللي كاين، ماشي بالضروري نمشيو نشرو شي حاجة باش نديرو la vidéo. هنا اختارت هي بوماده وانا اختاريت هاد اللون الاصفر. هنا درنا لكم هاد الفيديو بسيطة البنات، كنتمنى اللي يعجبو la vidéo يخلي ليا commentaire ويخلي ليا البصيمه باش نزيدو نديرو لكم فيديوهات ان شاء الله محفزين.